إذا نحاولوا نتعرفوا على كيفية دراسة قابلية الاشتقاق دالة في نقطة. ادرس قابلية الاشتقاق في إكس 0 كتساوي أ، يعني دراسة قابلية الاشتقاق دالة في نقطة. يجب أول حاجة خصنا نعرفوها، كنحسبوا الليميت دو إكس تؤول إلى أ ديال إف دو إكس ناقص إف دو أ على إكس ناقص أ كتساوي لنا هاد العدد ال اللي هو عدد حقيقي. إذا كان ال عدد حقيقي أو العدد ال ينتمي ل R، نقول إن F قابلة للاشتقاق في نقطة أ. إذا إلا تحققنا، إلا حسبنا الليميت دو إكس تؤول إلى أ ديال إف دو إكس ناقص إف دو أ على إكس ناقص أ وساوت لنا ال اللي هو عدد حقيقي، نقول إن إف قابلة للاشتقاق في النقطة أ. اش كتعني هذه؟ يعني إف بخيم ديال أ كتساوي لنا العدد اللي هو ال. التأويل الهندسي، إلا تحققنا الشرط ديال قابلية الاشتقاق كنجي ندير التأويل الهندسي. سي دو إف يقبل مماس في النقطة أ ذات الإحداثيات. هاد العدد أ و إف الصورة ديال العدد أ والصورة ديال العدد أ. معادلته، يعني المماس معادلته إكغيك كتساوي إف بخيم دو أ عامل لإكس ناقص أ زائد إف ديال أ. الصورة ديال المشتقة إف بخيم دو أ اللي هو كما كتلاحظوا معايا هنا هو ال، وكنعوض أ بالقيمة ديالها، و إف دو أ كنحسب الصورة ديال النقطة أ في الدالة اللي عندي. غننتقلوا لمثال أو تمرين تطبيقي ديال هاد الخاصية. إذا التطبيق، نحاولوا نشتغلوا بالتطبيق لتكون إف دالة عددية معرفة بما يلي: إف دو إكس كتساوي مثلا جذر إكس أو كاري ناقص واحد. سؤال واحد: أدرس قابلية اشتقاق إف في إكس زيرو كتساوي جوج، في النقطة إكس زيرو كتساوي جوج. إذا كما سبق لنا وتعرفنا في الخاصية، أول حاجة اللي ممكن نديرها نحدد إف الصورة، نحسب الصورة ديال جوج في الدالة. غتجيني هي جذر جوج أو كاري ناقص واحد، إذا هي جذر ربعة ناقص واحد اللي هي جذر ثلاثة. من بعد ندير الخاصية ديالي ليميت دو إكس تؤول إلى جوج ديال إف دو إكس ناقص إف ديال العدد جوج اللي كندرس الاشتقاق فيه أو قابلية الاشتقاق فيه على إكس ناقص العدد جوج. إذا
ليميت دو إكس تؤول إلى جوج، نحاول إكس ناقص جوج التبعية الأولى، نعوض إف دو إكس بالقيمة ديال الدالة ديالو اللي هي إكس أو كاري ناقص واحد ناقص، وأنا سبق لي وحسبت الصورة ديال جوج خرجت لي هي جبر تلاتة. إذا إلا جيت في هاد الحالة هادي ودرت التعويض المباشر تجيني هنا زوج اللي هي أربعة ناقص واحد اللي هي جذر تلاتة، جذر تلاتة ناقص جذر تلاتة هي زيرو، وجوج ناقص جوج هي زيرو. إذا شكل غير محدد. إذا نحاول نقلب على شي طريقة باش نخدم هاد النهاية. من بين الطرق اللي غنستعمل في النهاية هادي غنحاول ندير مرافق، نشتغل بالمرافق ديال هاد النهاية. إذا جذر إكس أو كاري ناقص واحد ناقص جذر تلاتة، المرافق ديال هادي شنو هو؟ هو جذر إكس أو كاري ناقص واحد زائد جذر تلاتة. إذا كذلك في المقام نضرب في نفس العدد اللي هو إكس أو كاري ناقص واحد زائد جذر تلاتة. بطبيعة الحال هنا إكس ناقص جوج، وهكذا غادي نحصل النهاية غترجع بهذا الشكل هذا اللي هي جوج. في البسط تجينا هذيك اللي هي إكس أو كاري ناقص واحد ناقص تلاتة. المقام إكس ناقص جوج عامل لجذر إكس أو كاري ناقص واحد زائد جذر تلاتة وسط القوس ديالي. إذا تولي لنا هنا كنحاول ندير ألوان باش تبان إكس تؤول إلى جوج ناقص واحد ناقص جوج اللي هي ناقص ربعة. إذا تجيني هنا إكس أو كاري ناقص ربعة على إكس ناقص زوج عامل لجذر إكس أو كاري ناقص واحد زائد جذر تلاتة. إذا ليميت دو إكس تؤول إلى جوج، هذه هي إكس ناقص جوج عامل متطابقة عامة عامل لإكس زائد جوج على إكس ناقص جوج عامل لجذر إكس أو كاري ناقص واحد زائد جذر تلاتة. إذا شنو ندير؟ نحاول نختزل إكس ناقص واحد إكس ناقص جوج مع إكس ناقص جوج. إذا هذه النهاية ديالي إكس تؤول إلى جوج ديال إكس زائد زوج على جذر إكس أو كاري ناقص واحد زائد جذر تلاتة. تعويض المباشر جوج زائد جوج هي ربعة، هنا جذر ربعة ناقص ربعة ناقص واحد هي جذر تلاتة، وجذر تلاتة زائد جذر تلاتة هي جوج جذر تلاتة. إذا تبقى لنا هي جوج على جذر تلاتة هي جوج جذر تلاتة على تلاتة. إذا ليميت نرجع نكتب الكتابة العامة ديالي ليميت دو إكس تؤول إلى جوج ديال إف دو إكس ناقص إف دو عدد زوج على إكس ناقص زوج تساوي شحال الخارج هو جوج جذر تلاتة على تلاتة. نجي لهنا بما أن جوج جذر تلاتة على تلاتة عدد حقيقي
إذن اف قابلة للاشتقاق في النقطة x0 كتساوي جوج. هذا اش كيعني؟ أي أن اف بخيم ديال العدد زوج اش كتساوي؟ هي جوج جذر تلاتة على تلاتة. إذا غندوز دابا للتأويل الهندسي. إذا غندير التأويل الهندسي. من بعد ما درت دراسة اشتقاق دالة في نقطة وصلتها قابلة للاشتقاق في النقطة جوج، اف بخيم ديال جوج كتساوي جوج جذر تلاتة. إذا يمكنني القول على أن سي دي اف يقبل مماس في النقطة. ناخدو هاد النقطة مثلا أ ذات الإحداثيات اللي هما ناخد العدد جوج نحطو هنا، والصورة ديال جوج اللي حسبت من قبل وسطها كتساوي لي جذر تلاتة اللي حسبت في الأول ديال التمرين الصورة ديال العدد زوج. معادلته هاد المماس هذا معادلته هي إكريك كما سبق نعرفو في الدرس اش كتساوي لنا اف بخيم ديال زوج عامل ل إكس ناقص العدد زوج زائد اف ديال العدد جوج، أي إكريك تساوي، وما نخليهاش هكا نعوض، شحال صلنا اف بخيم ديال جوج؟ كما كتلاحظوا معايا اف بخيم ديال جوج ها القيمة ديالها شحال هي؟ اللي هي جوج جذر تلاتة على تلاتة عامل ل إكس ناقص زوج زائد وصلنا الصورة ديال العدد جوج اللي هي جذر تلاتة، ونزيدو نبسطها إلا بغيت أكثر. إذا المعادلة هي إكريك تساوي جوج جذر تلاتة على تلاتة إكس ناقص جوج جذر تلاتة على تلاتة زائد جذر تلاتة، ونزيد نحسب اللي هي إكريك كتساوي جوج جذر تلاتة على تلاتة إكس، واحد المقامات هنا تجينا شحال هي ناقص جوج جذر تلاتة زائد تلاتة جذر تلاتة على تلاتة، أي إكريك تساوي جوج جذر تلاتة على تلاتة إكس ناقص بطبيعة الحال عتجينا هنا هي زائد جذر تلاتة على تلاتة.